السلام عليكم أصدقائي الطلبة، كيف الأحوال؟ إذا نتمنى تكونوا على خير وبخير. إذا اليوم إن شاء الله وصلنا لواحد الفقرة مهمة دائما ملي سويت نيوميريك، وبالضبط تيوريم دو بولزانو فيرستراس. هاد التيوريم اللي هي مهمة بزاف. إذا لهذا غادي نحاول في هذا الفيديو نديرو التيوريم ونديرو الديمونستراسيون ديالها. إذا هاد التيوريم اللي بطبيعة الحال اللي دارها هو بولزانو، وتقريبا ابخي واحد 50 طون تقريبا فالديمونستراسيون دارها فيرستراس. دونك علاش كتسمى تيوريم دو بولزانو فيرستراس. اول حاجه فقط اللي كان مازال ما تفرجش الفيديو ديال لي سويت اكستريت يرجع يتفرج في ذاك الفيديو، وكذلك الفيديو ديال تيوريم دي سيغمون اون بواطي، لان غادي نحتاجوهم في هذا التيوريم. دونك اللي ما تفرجش يرجع يتفرج لهذوك هما الاولى باش يمكن له يتفرج في هذا الفيديو ويمشي خطوه خطوه. بالنسبه اللي تفرجوا لي فيديو فقط، شنو المطلوب منكم هو انكم تمشيو بقاو تسجلوا معايا ان شاء الله في هذا التيوريم باش نديروا لا ديمونستراسيون. اذا كما قلنا غادي نحتاجوا لي سويت اكستريت. فقط نفكروا شويه لي سويت اكستريت. فمثلا لي سويت اكستريت، فمثلا ملي كنقول انا عندك واحد لا سويت عندها دي تيرم ديالها، لي تيرم مثلا يو 0 يو 1 يو 2 يو 3 ايتترا. لا سويت اكستريت اللي كنرمزوا لها يو سيغما دو ان، هذه كتسمى لا سويت اكستريت. اكستريت مناش؟ من لا سويت يو ان، من لا سويت يو ان. فكما قلنا في الفيديو ديال لي سويت اكستريت، هاد سيغما سي اون اكستراكتريس. شنو هي سيغما اي اون اكستراكتريس؟ سي اون ابليكاسيون. هاد سيغما سي اون ابليكاسيون من ان لان، ياك، وكي دايره اوسي ستريكتومون كرواسون. strictement croissante. فوالا شي شفنا في الفيديو ديال لي سويت اكستريت. اذا ملي كنقول انا هاد لا سويت هادي سي اون سويت اكستريت ديال يو ان، او بيان كتسمى اون سو سويت ديال يو ان، فبطبيعه الحال لي تيرم ديال هاد لا سويت سو سون دي تيرم ديال لا سويت يو ان. مثلا نقدروا نسميو يو 0 نسميوه يو سيغما 0. مثلا يو 2 يو 2 هو يو سيغما دو 1. مثلا يو 3 هو يو سيغما ديال 2. مثلا نمشيو حتى ليو ديال 10، يو ديال 10 هو يو سيغما 3، وهكذا. لحقاش في لا سويت اكستريت، هاد لا سويت اكستريت كتكون من دي تيرم ديال لا سويت يو ان، ولكن في لو سونس كرواسون. شنو المعنى ديالها؟ يعني هنايا يو سيغما 0 يو سيغما 1 يو سيغما 2 الى اخره، خصها تكون ولا بد سيغما 0 انفيريور سيغما 1 انفيريور سيغما 2 انفيريور سيغما 3 انفيريور سيغما 4 الى اخره الى اخره. فكما كتلاحظوا بالنسبه لي راه صحيحه على حسب هادشي اللي درت انا. فسيغما 0 بالنسبه لي شكون هي سيغما 0؟ هي 0. سيغما 0 سي 0. سيغما 1 شكون هي سيغما 1؟ سي 2. سيغما 3 سي سيغما 1 هي 2. سيغما 2 سي 3. سيغما 3 سي 10 الى اخره. يعني خص ولا بد يكونوا عندنا دي تير في لو سونس كرواسون. يعني كنختاروا دي تير في لو سونس كرواسون. ما يمكنش مثلا نقولوا سويت اكستريت. مثلا تخيل اختاريت يو 0، من بعد اختاريت يو 1، من بعد مشيت يو 3، من بعد مشيت يو 5، من بعد رجعت يو 4. هذه ماشي سويت اكستريت. علاش؟ ما مشيناش في لو سونس كرواسون. 0 مشينا لواحد، مشينا لثلاثه، مشينا لخمسه، مزيان، ولكن رجعنا لربعه. دونك ماشي اون سو سويت ديال يو ان. اذا باش تكون اون سو سويت ديال يو ان خصنا ولا بد نمشيو في ان سونس كرواسون. يعني هاد لي زانديس هادو خص يكون هذا صغر من هذا، صغر من هذا، صغر من هذا، صغر من هذا، صغر الى اخره. دونك فوالا لا سويت اكستريت. اذا الان التيوريم ديال بولزانو فيرستراس شنو كتقول؟ دو توت سويت réelle bornée, on peut extraire une sous-suite ou bien une suite extraite convergente. يعني اذا كانت عندنا واحد لا سويت ريال اي بورني، فيمكن لي نلقى دائما واحد سويت اكستريت كي دايره كونفرجونت. الان غادي نحاولوا نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نمونطريو التيوريم دو بولزانو فيرستراس. اذا الفكره او اول حاجه قبل ما نبداو الديمونستراسيون غادي نشوفوا ليدي اللي غادي نستعملوها باش نديمونطريو هاد الخاصيه هادي. متفقين؟ دونك ركزوا معايا مزيان وخذوا ورقه وستيلو وتبع معايا مزيان الفكره، ومن بعد هاد الفكره نحولوها للديمونستراسيون ونابليكيو داكشي. دونك شنو هي الفكره؟ اول حاجه
عندنا بان لا سويت ديالنا ريال نسميها انا يو ان. هاد لا سويت يو ان اي بورني. بمعنى شنو هي بورني؟ ça veut dire il existe un couple M appartenant à R, ça veut dire R carré, tel que pour tout N appartenant à N, UN est compris entre M et M. Ça fait? Donc, راها بورني يعني pour tout N appartenant à N, on a toujours UN compris entre M et M. مزيان. دونك ما كاينش مشكل في هذه. الوغ غادي نحاول ندير الديمونستراسيون ديالي على شكل واحد الرسم هو اللي غادي يساعد. فشوفوا معايا مزيان. حنا لي تيرم tous les termes de la suite UN يعني لي تيرم كاملين ça veut dire U0 U1 U1 U مليون الى اخره فكلهم سون كومبري ما بين ماذا؟ ما بين ام صغيره حتى لام كبيره. صافي انا غادي نرسمها على شكل سيغمون. سميت له سيغمون هادي ام صغيره ام كبيره. هاد ام صغيره غنعطيها واحد التسميه غنسميها A0 يعني ام صغيره اعتبرته هو لو تيرم الاول ديال واحد لا سويت سميتها ان. Grand M, c'est le premier terme d'une suite غنسميوها BN, donc c'est B0. مزيان. Alors شنو كاين هنايا؟ tous les termes de la suite UN كاينين في هاد لو سيغمون هادي يعني entre A0 et B0. انا نشد لها شكل دي بوان ها هي فوالا. دونك tous les termes راهم هنايا كاينش مشكل. مزيان. الان شنو غادي نديرو؟ غادي نستعملو procédé par dichotomie. غادي نستعملو الديكوتومي. شنو هي الديكوتومي؟ Je vais diviser هاد لو سيغمون يعني en deux سيغمون. غادي نقسمها على جوج بمعنى غناخد لو سونتر. شكون هو بطبيعه الحال لو سونتر ديال لو سيغمون A0 B0 سي A0 بلس B0 sur 2. انا نكتب هنايا دونك سي A0 بلس B0 sur 2. مزيان. الوغ شوفوا معايا مزيان. الوغ دابا عندي شحال ديال لي سيغمون؟ قسمتها على جوج دو سيغمون. دونك شوفوا معايا مزيان. عندي اما غادي تكون في هاد لاغوش هنايا غادي يكونوا عندي اون انفينيتي دو تيرم ديال لا سويت يو ان. داك لي تيرم دو لا سويت يو ان يو 0 يو 1 يو 2 الى اخره غادي تكون في هاد الجهه ديال لاغوش غادي يكون عندي اون انفينيتي دو تيرم او بيان في الجهه ديال لا دغوات. يعني ممكن تكون عندك في لاغوش اون انفينيتي دو تيرم او بيان في لا دغوات ممكن تكون عندك اون انفينيتي دو تيرم او بيان في لي دو كوتي ممكن تكون في هاد الجهه اون انفينيتي دو تيرم وحتى في هاد الجهه عندنا اون انفينيتي دو تيرم. المهم على الاقل او موان واحد لو سيغمون في هاد لي دو غادي يكون فيها اون انفينيتي دو تيرم. غادي تقول لي كيفاش حتى يعني لقيتاني واش كاينه الديمونستراسيون؟ بيان سور كاينه الديمونستراسيون. انا دابا الان كنعطيك فقط الفكره ليدي. من بعد ان شاء الله ملي غادي نبداو في الديمونستراسيون غادي نمونطريو بان لو سيغمون ملي غادي نديفيزيها بار دو غادي يكون عندي سوا في هذا الكوتي ديال لاغوش ou bien في لا كوتي ديال droite ou bien في لي دو غادي يكون عندنا اون انفينيتي دو تيرم دو لا سويت يو ان. دابا انت ما يهمناش الديمونستراسيون يهمنا هي الفكره. دابا حنا غادي نفترضوا باغ اكزومبل كوم ان اكزومبل غادي نفترضوا باللي في الجهه د لاغوش عندي اون انفينيتي دو تيرم. دونك كاينين هنا في هاد الجهه هادي عندي اون انفينيتي دو تيرم ما كيهمنيش دابا الجهه د لا دغوات. دونك غادي ناخذ هاد لو سيغمون هادي اللي فيها اون انفينيتي دو تيرم. مزيان هي هادي نعاود نرسمها. دونك هي هادي هاد الجهه هادي فيها اون انفينيتي دو تيرم. اذا دابا لي زيكستريميتي ديال هاد لو سيغمون دونك هنا ديجا عندي A0 هذه هي A0 غير غادي نعطيها سميه اخرى نسميها A1 صافي A1 وهذه غنسميها B1. اذا شكون هي A1؟ A1 هي A0. شكون هي B1؟ B1 هي A0 بلس B0 sur 2. مزيان. ميم شوز غادي نعاود هاد البروسيدي. شنو المعنى؟ غادي نديفيزي عاوتاني هاد لو سيغمون اون دو. الوغ كيما قلنا اما غادي يكون عندنا في هاد الكوتي اون انفينيتي دو تيرم ou bien في هاد الكوتي اون انفينيتي دو تيرم ou bien في لي دو كوتي. نفترضوا من جديد نفترضوا بان في لا دغوات هنايا عندنا اون انفينيتي دو تيرم صافي. دونك غادي ناخذوا دابا هاد لو سيغمون هادي. مزيان. دونك دابا بعد ما سميتها A1 B1 نسمي هادي A2 B2. شكون هي B2؟ B2 هي B1 بطبيعه الحال B1 هي A0 بلس B0 sur 2. شكون هي A2؟ هو الميليو ديال هاد السيغمون بمعنى A2 شكون هي A2؟ سي A1 بلس B1 sur 2.
اذا ميم شوز عاوتاني شنو غادي نديرو باغ ديكوتومي، غادي نقسمو هاد لو سيغمون على دو بارتي. بطبيعه الحال غادي تكون عندنا او موان في واحد الكوتي عندنا اون انفينيتي دو تيرم. غادي نعتبر عاوتاني هاد المره في هاد الجهه هادي، هاد الجهه د لا دغوات عندي اون انفينيتي دو تيرم، غادي نسميها A3 B3. بطبيعه الحال شكون هي A3؟ A3 هي A2، B3 هو الميليو ديال A2 B2، يعني هي A2 بلس B2 سور 2 وهكذا. دونك اتسيتيرا. متفقين؟ مزيان. دابا الفكره بدات كتبان توضح شويه بشويه. مزيان. دابا الان شنو كتلاحظوا؟ اول حاجه كتلاحظوا هاد لي سيغمون غاديين وكيصغاروا، يعني الطول ديال لي سيغمون، لا لونغور ولا لا طاي ديال لي سيغمون كيفاش كترجع، يعني كترجع بتيت تري تري بتيت، مع يعني محدي كنزيد في الديكوتومي. مزيان. اذا هاد لا لونغور ديال هاد لي سيغمون فين ماشي؟ فين ماشي كيصغر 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 طون فيغ اش، طون فيغ زيرو، محدو كيصغر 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 كترجع تقريبا، يعني الطول ديال السيغمون هو زيرو. مزيان. الان شوفوا يعني ماتيماتيكمون شحال كيساوي اللونغور دو شاك سيغمون. بطبيعه الحال قلنا اللونغور راه غادي فيغ زيرو، راه ماشي كيصغر فيغ زيرو. دابا نحسبوها. مزيان. نبداو بالسيغمون الاولى. السيغمون الاولى شحال الطول ديالها، لا لونغور ديالها، دونك سي بي زيرو موا ا زيرو، مكاينش مشكل. نمشيو للسيغمون الثانيه. شوف السيغمون الاولى الطول ديالها هو بي زيرو ناقص ا زيرو. السيغمون الثانيه شنو هو الطول ديالها؟ بي 1 موا ا 1. لا لونغور ديالها هي نمسح هاد النقيطات، دونك بي 1 موا ا 1. شكون هي ا 1 وشكون هي بي 1؟ بي 1 هي ا زيرو بلس بي زيرو سور 2 موا ا 1. شكون هي ا 1؟ ا 1 سي ا زيرو. دونك بطبيعه الحال الا وحدنا المقامات، المقام واحد هو جوج، دونك ا زيرو بلس بي زيرو موا 2 ا زيرو. دونك شنو كتساوي؟ ا زيرو موا بي زيرو، عفوا نمسح هادي. دونك كتساوي بي زيرو، ا زيرو موان 2 ا زيرو، دونك سي موا ا زيرو سور 2. اذا هذا هو لا لونغور ديال من ديال هاد السيغمون الثانيه. اذا شنو هو الطول ديالها؟ نسجلها هنايا، بي زيرو موا ا زيرو سور 2. هذا هو الطول ديال هاد لو سيغمون. نمشيو للسيغمون اللي موراها، يعني نمشيو دابا لو سيغمون A2 B2. شوفوا الطول ديالها A2 سيغمون A2 B، دونك غادي نديرو B2 موا A2 ياك، B2 موا A2. شكون هي B2؟ سي B1 موا A2. شكون هي A2؟ هي A1 بلس B1 سور 2 ايكال. بطبيعه الحال شكون هي B1؟ B1 هي A0 بلس B0 سور 2. متفقين؟ يمكن لي الاخر بعدا ندير توحيد المقام. دونك 2 شنو غتجيني؟ جوج B1 2 B1 موا A1 موا B1، دونك غتعطيني جوج B1 موا B1، دونك سي B1 موا A1 سور 2. مزيان. ايكال شكون هي A1؟ A1 هي A0، A1 هي A0. شكون هي B1؟ B1 سي A0 بلس B0 سور 2. من جديد غنوحدو المقامات الفوق، دونك 2 نوحدو المقام الفوق بجوج، وغتجي A0 بلس B0 موان ونضربو A0 فوا 2، دونك موان 2 A0. دونك الريزولتا غترجع هاد جوج غتطلع لهنا، غترجع جوج او كاري، دونك 2 او كاري. هنا شنو غترجع؟ بي 0 موان ا 0. شنو كتلاحظوا هاد السيغمون هادي شحال الطول ديالها؟ هادي الطول ديالها هو بي 0 موان ا 0 سور 2 على بويسونس 2. كنظن الفكره بدات كتبان لكم وتوضحات الفكره. دونك الا خدينا بلا ما ندير هاد الديمونستراسيون، هاد السيغمون ا 3 بي 3 شحال غادي يكون الطول ديالها؟ غادي يكون الطول ديالها سي بي 0 موان ا 0 sur 2 à la puissance 3. نفس الشيء A4 B4 شنو هو لا لونغور ديالها؟ B0 moins A0 sur 2 à la puissance 4. بصفة عامة حتى ناخذ لو سيغمون AN BN. لو سيغمون AN BN شنو هي لا لونغور ديالها؟ دونك سي BN moins AN sur 2 à la puissance N. إذا الآن شنو كنلاحظوا؟ هاد لي سيغمون هادو سو سون دي سيغمون امبواطي، بحال اللي عندك سيغمون فوس سيغمون فوس سيغمون. عندك لو سيغمون بحال هادي صغيره، هادي في وسط هادي في وسط هادي في وسط، يعني هادي ضمن هادي وهادي ضمن هادي وهادي ضمن هادي وهكذا. دونك سو سون دي سيغمون امبواطي، بمعنى كيفيريفيو الخاصيه ديال التيوريم دي سيغمون امبواطي. بطبيعه الحال في التيوريم شنو كيكون عندنا؟
كتكون عندنا في التيوريم دي سيغمون امبواطي كيكونوا عندنا دو سويت ريال ا ان و بي ان. فين هما ا ان و بي ان؟ هما هادو ا 0 ا 1 ا 2 ا 3 الى اخره. كاين بي 0 بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 الى اخره. دونك هادو كيتسموا هادي هي لا سويت الاولى اللي هي ا ان، وهذه لا سويت الثانيه بي ان. هادو لي تيرم ديال لي دو سويت. مزيان. وبطبيعه الحال كيمثلوا لي زيكستريميتي. لي تيرم ديال لا سويت ا ان و لي تيرم دو لا سويت بي ان سو سون لي زيكستريميتي ديال لي سيغمون. اول حاجه خصها تكون ا ان انفيريور ايكال ا بي ان بور تو ان ابارتيان ا ان. هذه هي التيوريم ديال لي سيغمون اون بوات. وي بيان سور. ها هي الا خدينا بور 0 ا 0 راه صغار من بي 0، ا 1 صغار من بي 1، ا 2 صغار من بي 3، ا 3 صغار من بي 3 والى اخره. خص تكون لو سيغ بور تو ان ابارتونون ا ان، لو سيغمون ا ان بلس 1 بي ان بلس 1 est inclus dans le segment ا ان بي ان. بطبيعه الحال ها انتم مثلا الا خديت لو سيغمون ا 3 بي 3، لو سيغمون ا 3 بي 3 راه انكلو في لو سيغمون ا 2 بي 2. وبيان سور حتى لو سيغمون ا 2 بي 2 راه انكلو في لو سيغمون ا 1 بي 1. وهذه بدا تانكلي دون لو سيغمون ا 0 بي 0. دونك ما كاينش مشكل. هذه هي ا ان بلس 1 بي ان بلس 1، وهذه هي ا ان بي ان. دونك هاد الشروط كاينين بثلاثه. الوغ بما ان الشروط ولا لي كونديسيون ديال التيوريم دو سيغمون امبواطي سون فيريفيي، فشنو كيعني هذا؟ كيعني بانه لانترسيكسيون دو تو لي سيغمون، هاد لي سيغمون هادو كاملين جوسكا لانفيني سير، لانترسيكسيون ديالهم سي لو سانغلوتون ال. يعني هاد لي سيغمون هادو كلهم كيتقاطعوا في ان سول بوين، نقولوا ان سول بوين اللي هي ال. دونك لانترسيكسيون دو تو لي سيغمون امبواطي شكون هو؟ سي لو سانغلوتون ال. هاد ال اللي كيتقاطعوا فيها بطبيعه الحال هاد لي سيغمون غاديين وكيصغاروا حتى على فين كيرجعوا ريدوي ا ان سول اليمون، ولا كيتسمى لو سانغلوتون ال. الوغ التقاطع ديال تو لي سيغمون هو ال، وهاد ال سي لا ليميت دو لا سويت ا ان اي لا ليميت دو لا سويت بي ان. بمعنى لا ليميت دو لا سويت ا ان كتساوي لا ليميت دو لا سويت بي ان كتساوي ال. شكون هي ا ان؟ هاد لا سويت هادي الاولى، بي ان هاد لا سويت هادي عندهم نفس الليميت اللي هي ال. وشكون هو ال؟ سي لانترسيكسيون دو تو لي سيغمون امبواطي. متفقين؟ وهاد لي دو سويت ا ان و بي ان سو سون دي سويت ادجاسونت. علاش ادجاسونت؟ باسكو شنو كتلاحظوا في لا سويت ا ان؟ ها هي كرواسونت غاديه وكتزيد، لا سويت بي ان غاديه وكتصغر ديكرواسونت. زيد و بي ان موان ا ان، بي ان موان ا ان طون فيغ 0 كون ان طون فيغ لانفيني. علاش؟ شكون هو بي ان موان ا ان؟ سي لا لونغور ديال لو سيغمون، ولا لونغور دو لا سيغمون غادي وكيصغر فين ماشي لو زيرو. دونك شوف معايا مزيان، لا سويت ا ان اي كرواسونت، لا سويت بي ان اي ديكرواسونت، و بي ان موان ا ان طون فيغ 0. بمعنى كيعني ان لي دو سويت ا ان اي بي ان سو سون دي سويت ادجاسونت. بما انهم دي سويت ادجاسونت ça veut dire بجوج بهم كونفيرجونت وعندهم نفس لا ليميت. لا ليميت ديال ا ان كتساوي لا ليميت ديال بي ان، بجوج بهم كيساويو ال اللي هو لانترسيكسيون ديال لو تو لي سيغمون امبواطي. مزيان. دابا اتفقنا لحد الساعه، نزيدو نواصلو. مازال لحد الساعه ما توضحاتش الرؤيه اش جاب هادشي اننا نخرجوا اون سو سويت كونفيرجونت. عندنا لا سويت ديالنا الاولى اللي سميتها انا يو ان ايت اون سويت ريال بورني، وبغينا نديرو ليكستراكسيون دون سو سويت كي كونفيرج. كيفاش غنديرو هاد ليكستراكسيون؟ الوغ بطبيعه الحال غير باش نفهموا، عندنا لا سويت ديالنا سميتها يو ان. من لا سويت يو ان خصني نخرج واحد اون سو سويت غنسميها انا يو سيغما ان او بيان يو في ان كيف ما بغيت تسميها. خاصها تكون هادي كونفيرجونت. هاد لا سويت ديالنا يو ان سي اون سويت ريال بورني، هي الخاصيه او التيوريم ديال بولزانو. وهاد لا سو سويت اللي هي يو سيغما ان خاصها تكون كونفيرجونت. هادشي اللي بغيت ندير انا لا ديمونستراسيون. كيفاش؟ اول حاجه خصني نلقى اون سو سويت كي كونفيرج. حنا شنو هي اون سو سويت؟ خاص تكون ولا بد سيغما، خاصها تكون اون ابليكاسيون دو ان دون ان ستريكتومون كروسونت، خاصها تكون اون اكستراكتريس. الوغ كيفاش كنلقى؟ بطبيعه الحال السو سويت يو سيغما ان مناش كتكون بدي تيرم دو لا سويت يو ان، ولكن في لو سونس كروسون كما شفنا في الاول. مثلا نقولوا يو سيغما 0، يو سيغما 0 هو يو 7، يو سيغما 1
يو سيغما 1 مثلا هو يو 9 ما خصهاش ترجع للور. مثلا يو سيغما 2 يو سيغما 2 مثلا نقولوا هو يو 11. يو سيغما 3 مثلا نقولوا هو يو 20 الى اخره. فماشيه لانديس ماشي في لو سونس كرواسون، هو 7 9 11 20. ما يمكنناش نرجعوا مارش اريير. الا رجعنا مارش اريير ما بقاتش اون سويت او بيان اون سو سويت. متفقين؟ مزيان. الوغ كيفاش غادي ندير لهذا الشيء؟ فباش نلقى انا هاد لا سو سويت كي كونفيرج، فشنو هي الفكره؟ غادي نختار لو تيرم الاول، هاد سيغما زيرو، يعني يو سيغما زيرو اول تيرم. غادي نختار اول تيرم كاين في لو سيغمون ا زيرو بي زيرو، لحقاش في لو سيغمون ا زيرو بي زيرو كاين تو لي تيرم دو لا سويت يو ان، لي تيرم كاملين يو زيرو يو واحد يو جوج كلهم كاينين هنايا. انا غادي نختار واحد فيهم غنسميه يو سيغما زيرو، نقول هو هذا غنسميه يو سيغما زيرو. مزيان. دابا الان شنو بغيت؟ يو سيغما 1 بطبيعه الحال مثلا نقولوا حنا يو سيغما 0 هو يو 11. الوغ يو سيغما 1 يو سيغما 1 يو سيغما 1 ما خصوش يكون صغار هنا من 11، ما خصهاش تكون هنا مثلا 9، خصها تكون مثلا كبر من 11، مثلا 12 ولا 13 ولا 14. المهم خصها هاد الانديس هذا خصو يكون كبر من هاد الانديس هذا. فانا شوف معايا مزيان، يو سيغما 1 غادي نختارها هنايا. المهم هنايا فين جايه؟ جايه في لو سيغمون ا 1 بي 1. مثلا نقولوا هي هذه، نقولوا هي هذه مثلا يو سيغما 1. غير اختاريتها سيغما 1. دابا انا غادي نقول لكم علاش كل سيغمون ملي سيغمون اللي درت خاص يكون فيها اون انفينيتي دو تيرم. علاش؟ انا نقول لك علاش، باش تفهم الغيزونمون ماتيماتيك. دابا تخيل معايا يو سيغما زيرو، حنا مثلا ما نسميوهاش كاع يو 11. يو سيغما زيرو نقولوا حنايا هي يو مثلا 10 أس 18. يو سيغما زيرو هي يو 10، يعني 10 أس 18 اللي واحد العدد كبير بزاف. مزيان. الوغ هادي جاي فين جاي يو سيغما زيرو؟ جاي في لو سيغمون ا زيرو بي زيرو. دابا غادي نختار يو سيغما 1. هاد سيغما 1 خصها تكون سوبيريور ستريكتومون ا سيغما زيرو، باسكو سيغما سي اون اكستراكتريس. اذا يو سيغما 1 خصها تكون كبر من سيغما زيرو. شكون هي سيغما زيرو؟ اللي هي 10 أس 18. بمعنى سيغما 1 خصو يكون كبر من 10 أس 18. ولكن راه كون ما كانش عندك هنا اون انفينيتي دو تيرم، راه ممكن تخيل كان عندنا هنا ان نومبر فيني دو تيرم، ماشي في انفيني فيني. راه ممكن داك لي تيرم اللي كاينين هنايا ما كاينش شي واحد عنده لانديس كبر من 10 أس 18. يعني لي تيرم دو لا سويت يو ان كلهم عندهم لانديس ديالهم صغار من 10 أس 18، وبالتالي ما درت والو. اذا شنو هي الفكره؟ علاش خصك يكون عندك اون انفينيتي؟ باسكو ملي كنقول اون انفينيتي كاين هنايا، دونك ولا بد غادي يكون شي تيرم كبر عنده لانديس ديالو كبر من 10 أس 18. مثلا نقدر تلقى هنايا يو 10 أس 19 غير مثال تلقاه هنايا، ونسمي انا يو سيغما واحد نسميها هي يو 10 أس 19. علاش؟ باش عرفت انا 10 أس 19 كاين هنا ولا 10 أس 20 ولا 10 أس، المهم شي حاجه كاين هنا، لان هنا عندك اون انفينيتي دو تيرم. اي بويسكو عندنا اون انفينيتي دو تيرم، اوتوماتيكمون ولا بد تلقى واحد لو تيرم اللي عنده لانديس، هذا كيتسمى لانديس ديالو كبر من 10 أس 18. متفقين؟ مزيان. نفس الشيء هنايا، دونك هذا هو يو سيغما 1. بنفس الطريقه غادي ندير يو سيغما 2. يو سيغما 2 فين غادي تجي؟ غتجي في لو سيغمون ا 2 بي 2. هنا مثلا نقولوا هذه هي يو سيغما 2. بطبيعه الحال بما ان عندنا هنا اون انفينيتي دو تيرم، ولا بد غادي نلقاو واحد لو تيرم اللي لانديس ديالو كبر من سيغما 1 اللي هو سيغما 2. بطبيعه الحال سيغما 2 خصها تكون كبر من سيغما 1. كيفاش درت لقيتها؟ بما ان عندنا انفينيتي دو تيرم، ولا بد يكون واحد لو تيرم اللي عنده لانديس ديالو كبر من سيغما 1 واللي سميناه سيغما 2. وهكذا بنفس الطريقه يو سيغما 3 غادي تكون هنايا الى اخره. دونك شنو السبب اللي خلاني نضمن الوجود ديال واحد ليكستراكتريس، يعني نلقى واحد لو سونس كرواسون ديال لانديس، هو ليكزيستونس دو لانفينيتي دو تيرم دو لا سويت يو ان دون شاك سيغمون. دونك كنتمنى تكون واضحه الفكره. مزيان. دابا هاد لا سويت ديالي الا مشيت معاها، سي اون سويت كونفيرجونت او بيان نو؟ هاد لا سويت ديالي هادي، هاد لا سو سويت عفوا لا سو سويت. دونك هادي هي يو سيغما 0 يو سيغما 1 يو سيغما 2 يو سيغما، فين ماشي هاد لا سويت؟ كل سيغمون فيها تيرم. مثلا الا خديت لو سيغمون
A4 B4 نقولوا هذه هي من هنا لهنا، نقولوا هذه هي A4 B4. دونك U سيغما 4 كاين هنايا، U سيغما 4 كاين هنا. وهكذا كل سيغمون شنو فيها؟ فيها ان تيرم U سيغما 5 U سيغما 6 الى اخره. هاد لي سيغمون فين ماشيين؟ راهم غاديين وكيصغاروا. ملي غادي يبقاو يصغاروا الافا فين غنوصلوا لو سانغلوتون ال، لحقاش قلنا لانترسيكسيون دو تو لي سيغمون سي لو سانغلوتون ال. غاديين كيصغاروا فين؟ لو سانغلوتون ال. بمعنى لا سو سويت هذه سي اون سو سويت يو سيغما 0 سيغما 1 سيغما 2 يو سيغما 3 الى اخره، راها كونفيرج فيغ ال. ها حنا استطعنا نمونطريو باللي il existe une sous-suite convergente. وشحال لقينا لا ليميت ديال هاد لا سو سويت اللي لقيناها؟ سي ال. شكون هو ال؟ سي لانترسيكسيون دو تو لي سيغمون امبواطي. اذا لا ديمونستراسيون ديالنا غدوز بدو زيتاب. ليطاب الاولى غادي نحاولوا نمونطريو ليكزيستونس، سمع مزيان لي موكلي، ليكزيستونس دو دو سويت ريال ا ان اي بي ان. حنا خصنا نمونطريو بان كاين واحد دو سويت، وحده غنسميوها ا ان وحده غنسميوها بي ان، واللي كيفيريفيو لي كونديسيون دو تيوريم دي سيغمون امبواطي. شنو هما لي كونديسيون عفوا؟ هما هادو ثلاثه. يعني خصني نمونطري بانه بور تو ان ابارتونون ا ان افير ايغال ا بي ان. Pour tout n appartenant à n, le segment A n plus 1, Bn plus 1 est inclus dans le segment A n Bn. و Bn moins An tend vers 0 lorsque n tend vers l'infini. حنا خصنا نمونطريو هاد الخاصيات بثلاثه. مزيان. هذا من جهه. وخصني نمونطري بانه شاك سيغمون شنو فيها؟ فيها اون انفينيتي دو تيرم. شاك سيغمون فيها اون انفينيتي دو تيرم. دونك هذه المرحله الاولى. من بعد المرحله الثانيه في الديمونستراسيون ديالنا غادي نمونطريو بانه il existe une extractrice. كاينه واحد ليكستراكتريس غنسميوها سيغما، بحيث يو سيغما 0 خصها تكون في لو سيغمون A0 B0. U sigma 1 خصها كاينه في لو سيغمون A1 B1 etc etc. U sigma n appartient لو سيغمون AN BN. دونك الا استطعت نمونطري هذا الشيء كله، فهذا كيعني بانه لا سو سويت ديالي U sigma n c'est une suite convergente qui converge vers L. شكون هو L؟ c'est l'intersection de tous les segments emboîtés. اذا اول خطوه كما قلنا خصنا نمونطريو بانه لا سويت ديالنا il existe دو سويت ان و بي ان، واللي كيفيريفيو هاد ثلاثه ديال الشروط، زائد واحد الشرط اخر، خص يكون شاك سيغمون ان بي ان فيها اون انفينيتي دو تيرم دو لا سويت يو ان. شوفوا معايا مزيان، انا كتبت غير ثلاثه، خصني نمونطري قلنا لي كونديسيون ثلاثه، ولكن شنو كتبت انا هنا. دونك شنو غندير انا في لا ديمونستراسيون؟ غادي نمونطري بانه بور تو ان ابارتونون ان ان انفيريور بي ان. ها هي الشرط الاول هو هذا اللي كتبت مزيان. بعد الشرط الثاني خصنا نمونطريو بانه بور تو ان ابارتونون ان بي ان موا ا ان ايكال بي 0 موا ا 0 سور 2 على بويسونس ان. هذا شنو هو؟ قلنا سي لا لونغور ديال لو سيغمون ا ان بي ان. ديجا مونطرينا قلنا بلي بي 0 موا ا 0 سور 2 على بويسونس ان. مزيان. ايوا انا شوف معايا مزيان، هنا عندك ثلاثه لي كونديسيون، وانا كاتب هنا غير جوج، اش جاب هادو لهادو. بطبيعه الحال الشرط الاول بحال انا غادي نقول لكم. الشرط الثاني الا كانت بي ان موا ا ان ايكال بي 0 موا ا 0 سور 2 على بويسونس ان. دونك شحال هي الليميت ديال بي ان موا ان؟ لحقاش الليميت ديال بي ان موا ان خصها تخرج زيرو. وي بيان سور غادي غتخرج زيرو. علاش؟ 2 على بويسونس ان شحال هي الليميت ديال 2 على بويسونس ان؟ سي بلس لانفيني، لحقاش جوج ا على بويسونس ان عقلتو عليها. الا كان ا اكبر قطعا من واحد فالليميت ديال هذه كلها بلس لانفيني، وانت عندك هنا جوج اكبر قطعا من واحد، دونك الليميت ديال هذه كلها بلس لانفيني، وهذا عدد بي 0 موا ا 0 عدد بي 0 موا ا 0 على لانفيني، دونك سي زيرو. دونك الليميت ديال هذه زيرو. دونك الشرط الثالث راه كاين. الا مونطريت على هذه راك بحال اللي مونطريت على هذه، لان الا مونطريت انت بي ان موا ا ان ايكال بي 0 موا ا 0 سور 2 على بويسونس ان، دونك اوتوماتيكمون الليميت ديال بي ان موا ا ان ايكال زيرو. دونك الشرط الاول والثالث راهم كاينين هنا. باقي الشرط الوسطاني ما كتبتوش انا. دونك مادام كتبت هذا بحال اللي كتبت هذاك. علاش؟ لان كيفاش انا تمونطريت بي ان موا ا ان ايكال بي 0 موا ا 0 2 على بويسونس ان، شنو كنا كنديرو؟ كنا كناخذوا لو سيغمون وكنقسمها على جوج، ياك؟ بعد ما كديفيزيها بار دو كتاخذ واحد الجهه فيهم يا لا دغوات يا لا غوش، وكتسميها ا1 بي 1. عاوتاني ا1 بي 1 شنو درت؟ قسمناها على جوج واختارينا واحد الجهه فيهم يا ديال لا غوش يا لا دغوات، سميناها A2 B2 وهكذا A3 B3 A5 A4 B4 A5 B5 الى اخره. دونك شنو كيعني هذا؟
مادام بي ان موا ان كتساوي بي 0 موا ا 0 سور 2 على بويسونس ان، فهذه حنا منين مونطريناها هاد لا ديكوتومي اللي درناها. بما ان درنا لوبيراسيون اللي درناها هي لا ديكوتومي، فكيعني بان هذه راها ضمن هذه، هذه ضمن هذه، هذه ضمن هذه الى اخره. دونك الشرط الثاني راه كاين بلا ما نكتبو. اتفقنا؟ دونك اوليو باش نمونطري على هاد الثلاثه ديال الشروط ديال التيوريم دي سيغمون اون بواطي، ونزيد نمونطري على بانه شاك سيغمون فيها اون انفينيتي دو تيرم، غادي نمونطري على هاد الثلاثه ديال لي كونديسيون كافيين. لحقاش الا مونطريت على هاد الثلاثه بحال الا راني مونطريت على هاد الثلاثه زائد هاد. دونك هادشي اللي غادي ندير في ليطاب الاولى، غادي نمونطريو ليكزيستونس دو دو سويت ا ان اي بي ان كي سون دي سويت ريال وكي فيريفي هاد لي 3 كونديسيون. دونك الان نبداو ديمونستراسيون مع ليطاب الاولى. يلا نبداو بليكزيستونس كما قلنا، هذا الشيء اللي خصني نمونطري ليكزيستونس دو دو سويت ريال ا ان و بي ان اللي كيفيريفيو هاد لي 3 يعني كونديسيون. اذا اول حاجه خصنا نمونطريو بانه نبداو ب ان ايكال 0. غادي نمونطريو بطبيعه الحال باغ ريكورونس. دونك كيفاش غادي ندير هاد ديمونستراسيون باغ ريكورونس؟ غادي نبداو ب ان ايكال 0، يعني خصني نمونطري بانه il existe واحد ا 0 و بي 0 واللي كيفيريفيو هاد لي كونديسيون بثلاثه. ديجا قلنا حنايا شكون هي ا 0؟ ا 0 على حسب داكشي اللي رسمت قبيله هي ام صغيره، باسكو يو ان سي اون سويت بورني. هاهي يو ان، لا سويت يو ان مالا اي بورني. دونك شنو كيعني هذا؟ il existe un couple m صغيره m كبيره appartenant à R tel que pour tout n appartenant à n on a un est compris entre m et m. Alors posons, غادي نبوزيو A0 c'est m صغيرة et B0 c'est grand M. مزيان. الوغ نشوفو هادو واش هاد A0 و B0 كيفيريفيو هاد لي كونديسيون ثلاثة. وي بيان سور A0 صغار من B0، علاش؟ لأن M صغار من M. دونك on a A0 inférieur égal à B0. نشوفو لا كونديسيون الثانية شنو هي؟ B0 moins A0 خصها تكون كتساوي B0 moins A0 sur 2 à la puissance 0. هادشي واش صحيح ولا لا؟ نعم، 2 à la puissance 0 هي واحد، دونك B0 moins A0 كتساوي B0 moins A0. وخص تكون لو سيغمون A0 B0 فيها اون انفينيتي دو تيرم. على اصلا لو سيغمون A0 B0، A0 هي M صغيرة، B0 هي M كبيرة، واصلا تو لي تيرم دو لا سويت يو ان، جميع لي تيرم دو لا سويت يو ان جايين محصورين ما بين M و M بيان سور. دونك كتفيريفي. دونك لو سيغمون A0 B0 مالا A contient, contient tous les termes, tous les termes de la suite UN. Donc بالنسبة ل n كتساوي 0، nous avons trouvé deux réels A0 و B0 اللي كيفيريفيو هادو بثلاثة. A0 سي M صغيرة و B0 هي M كبيرة. دونك بعد ما مونطرينا ليكزيستونس دو دو ريال A0 B0 كيفيريفيو لي كونديسيون بثلاثة، هذه سميتها 1 وهذه سميتها 2 وهذه سميتها 3. دابا الان غادي نفيكسيو ان سوا ان ابارتونون ا ال، بحيث غادي نفترضوا طيب كيل اكزيست ا ان بي ان ابارتيان ا ار فيريفيون 1 2 et 3. يعني غادي نفيكسيو ان سوا ان ابارتونون ا ان، وغادي نفترضوا باللي il اكزيست كاين واحد دو ريال، واحد غنسميه ا ان ولوطر بي ان، واللي كيفيريفيو لي كونديسيون بثلاثه. ودابا غادي نمونطريو بانه il اكزيست واحد دو ريال اخرين، يعني واحد اخر غتسميه ا ان بلس 1 والاخر غنسميوه بي ان بلس 1، واللي كيفيريفيو لي كونديسيون بثلاثه. خصنا نمونطريو بانه ليكزيستونس دو دو ريال سميتو ا ان بلس 1، واحد سميتو بي ان بلس 1، واللي كيفيريفيو لي كونديسيون بثلاثه. الوغ ملي غادي نجيب انا ا ان بلس 1 و بي ان بلس 1 ديجا كما قبيله كنا كنديرو، دابا حاليا حنا افترضنا هادي هي لو سيغمون ا ان بي ان. فلو سيغمون ا ان بي ان بطبيعه الحال ا ان و بي ان كيفيريفيو هادو بثلاثه. كيفاش غادي نلقاو حنا ا ان بلس 1 بي ان بلس 1؟ كما درنا غنديرو ديكوتومي، غادي نديفيزيو لو سيغمون ا ان بي ان سور 2، يعني هي ا ان بلس بي ان سور 2، وغادي نقولوا بان سوا في هذا الكوتي عندنا اون انفينيتي دو تيرم ديال يو ان، سوا في هذا الكوتي عندي اون انفينيتي دو تيرم. دابا الان غنديرو ديمونستراسيون علاش في هذا الكوتي غتكون عندنا اون انفينيتي او بيان في هذا الكوتي عندنا اون انفينيتي، ولا في لي دو. اذا غنديرو ديمونستراسيون ديالها صافي. الوغ غنديرو الريزونمون باغ لابسورد. الا افترضنا نبداو بالكوتي الاولى، الا افترضنا سي هاد لو سيغمون هادي سميتها ا ان بلس بي ان سور 2، هادي الكوتي اللي كاينه في الكوش، اي لو سيغمون ا ان بلس بي ان سور 2 بي ان
يعني هاد لي دو سيغمون السيغمون اللي كاينه في لا غوش والسيغمون اللي كاينه في لا دروات كونتيان بجوج بيهم contiennent un nombre fini de termes de UN. De UN. Alors, شنو هو الريزولتا؟ إلا كانت في هاد الجهة هادي، ها هي AN، هادي هي BN، فوالا AN plus BN sur 2. إلا كان في هاد الجهة عندك un nombre fini de termes، وفي هاد الجهة عندك un nombre fini de termes. alors من AN حتى ل BN كاينة un nombre fini de termes، حتى هنايا حتى من AN ل BN عندنا un nombre fini de termes. فوالا سي ابسورد. علاش؟ باسكو حنا شنو قلنا؟ ان بي ان كيفيريفيو هادو بثلاثه. سا فو دير لو سيغمون ان بي ان مالا فيها اون انفينيتي دو تيرم، ولكن دابا حنا شنو استنتجنا؟ استنتجنا بان ان و بي ان هاد لو سيغمون هادي فيها ان نومبر فيني دو تيرم. دونك سي ابسورد باسكو لو سيغمون ان بي ان ا اون انفينيتي دو تيرم. دونك الفرضيه او هادشي اللي قلنا في الاول فهو خطا. دونك هذا هو النتيجه. الوغ حتى لو سيغمون ان بي ان مالا غادي تكون ا ان نومبر هادي ان غير راني مضروب ان نومبر فيني دو تيرم بطبيعه الحال ديال دونك سي ابسورد. كونتراديكسيون ابسورد. دونك الفرضيه ديالنا خاطئه، وبالتالي شنو الاستنتاج ديالنا؟ دونك فينالمون هاد الفرضيه هادي راها خاطئه. يعني سافو دير يعني هاد الجهه هاد لو سيغمون هذا شنو فيها؟ فيها اون انفينيتي دو تيرم. شنو هو لا نيغاسيون ديال اي؟ لا نيغاسيون ديال اي سي او. دونك هاد الجهه هادي ولا هاد لو سيغمون هادي فيها اون انفينيتي دو تيرم، و هاد لو سيغمون هادي فيها اون انفينيتي دو تيرم. دونك فوالا لا كونكلوزيون ديالنا. دونك فينالمون غادي نقولوا لو سيغمون ان plus bn sur 2 ou le segment an plus bn sur 2 bn. هاد لي دو سيغمون وحده فيهم a une infinité de termes de la suite un. يلا نبداو بالحاله الاولى. si le segment an plus bn sur 2 a une infinité de termes. دابا انا شنو بغيت نمونطري؟ واخا غير باش نرجع نرسم هذا. رسمنا لو سيغمون ديالنا هي ان بي ان ياك، هي لو سيغمون ديالنا قسمناها على جوج دونك ان بلس بي ان سور 2. دابا حنا خدامين على ان سيغمون اللي كاينه في لاكوش هادي، حنا خدامين من هنا لهنا، هي لو سيغمون اللي راني خدام فيها. دونك انا شنو باغي نمونطري؟ باغي نمونطري بلي كاين واحد لو ريال غنسميه ان بلس 1، واحد لو ريال سميتو بي ان بلس 1 واللي كيفيريفيو هاد لي كونديسيون بثلاثه. دونك ديجا حنا قلنا هاد لو سيغمون ان بي ان قسمناها على جوج بار ديكوتومي. الوغ هذا اللي هنا هو اللي غادي نسميه ان بلس 1 وهذا غنسميه بي ان بلس 1. دونك بوزون ان بلس 1. شكون هي ان بلس 1؟ ان بلس 1 هي ان اي بي ان بلس 1. هادشي درناه بار ديكوتومي، هي ان بلس بي ان سور 2. خصني نفيريفي بان هاد ان بلس 1 و بي ان بلس 1 كيفيريفيو لي كونديسيون بثلاثه. نبداو بالكونديسيون الاولى، خص تكون ان بلس 1 انفيريور ايكال بي ان بلس 1. وي بيان سور صحيحه. علاش؟ نقدروا نديروا غير الفرق، نديروا لهم الفرق وتبان بانها صحيحه. شكون هي ان بلس 1؟ هي ان. شنو نقص منها بي ان بلس 1 اللي هي ان بلس بي ان سور 2. نوحدوا المقامات بجوج. شنو غتجي جوج في ان هي جوج ان، جوج ان موان ان موان بي ان. دونك الريزولتا فينا جوج ان موان ان، دونك سي ان موان بي ان سور 2. مزيان. ديجا حسب يعني الافتراض ديالنا ديجا افترضنا باللي ان و بي ان كيفيريفيو هاد لي كونديسيون ثلاثه ان بي ان، بمعنى ان راها صغير على بي ان، وبالتالي ان موان بي ان سالب. دونك الفرق سالب يعني هاد النتيجه كلها صغار من زيرو. دونك ان بلس 1 انفيريور ايكال ا بي ان بلس 1. دونك ما كاينش مشكل في هادي. ندوزو الكونديسيون الثانيه. بصح نشوفوا واش الكونديسيون الثانيه اي بيان فيريفي. غادي نحسبوا بي ان بلس 1 موان بي ان موان ان بلس 1 لا لونغور دو سيت سيغمون. خصنا نمونطريوها بلي كتساوي بي 0 موان ا 0 سور 2 على بويسونس ان بلس 1. شكون هي بي ان بلس 1؟ هي هادي اصلا لو سيغمون هاد ان هادي هي ان بلس 1 ها هي، وهادي شكون هي بي ان بلس 1. اذا لو سيغمون ان بلس 1 بي ان بلس 1 هي النص ديال لو سيغمون ان بي ان، بمعنى الطول ديال هاد لو سيغمون كيساوي الطول ديال لو سيغمون ان بي ان سور 2.
دونك يساوي الطول ديال لو سيغمون ا ان بي ان سا فو دير بي ان موان ا ان سور 2. شحال هي بي ان موان ا ان؟ ديجا ا ان و بي ان كيفيريفيو هادو بثلاثه، يعني بي ان موان ا ان كتساوي هادشي، دونك كتساوي بي 0 موان ا 0 نديرو هنا كسر كبير sur 2 à la puissance n sur 2. Donc, جوج غتطلع الفوق غترجع بي 0 موان ا 0 sur 2 fois 2 à la puissance n. بطبيعة الحال شحال كتعطينا؟ بي 0 موان ا 0 sur 2 à la puissance n plus 1. دونك حنا فيريفينا الكونديسيون الثانية اي بيان فيريفي. بقات لي لا كونديسيون الثالثة، خص تكون هاد لو سيغمون هادي فيها اون انفينيتي دو تيرم. وي بيان سور، علاش؟ لأن لو سيغمون ان بلس 1 بي ان بلس 1 شكون هي هاد لو سيغمون؟ شكون هي ان بلس 1؟ هي ان. و بي ان بلس 1 شكون هي ان بلس بي ان سور 2. وديجا قلنا بان هاد لو سيغمون فيها اون انفينيتي دو تيرم، حنا افترضناها سي لو سيغمون ا اون انفينيتي دو تيرم، دونك في هادي ا اون انفينيتي دو تيرم، اون انفينيتي دو تيرم. بنفس الميثود بعد ما مونطرينا باللي كاين واحد ا ان بلس 1 و بي ان بلس 1 اللي كيفيريفيو هادو بثلاثه. هادشي فوقاش الا كانت هادي فيها اون انفينيتي دو تيرم. دابا نمشيو لوطخ كوطي، الا كانت هادي فيها اون انفينيتي دو تيرم شكون هي؟ هي لو سيغمون ا ان بلس بي ان سور 2 بي ان. دونك غنمسح هادو وغادي نخدم دابا على اين سيغمون؟ غادي نخدمو على لو سيغمون الثانيه اللي سميتها ان بلس بي ان سور 2 بي ان. متفقين؟ الوغ الا كانت هاد لو سيغمون فيها اون انفينيتي دو تيرم، لو سيغمون اللي كاينه في لا دغوات، نمسح هادشي اللي كاين هنا. الوغ هاد المره بوزون، شنو غادي نديرو؟ بوزون، شكون هي ا ان بلس 1؟ ا ان بلس 1 هي ا ان بلس بي ان سور 2، و بي ان بلس 1 هي بي ان. الوغ واش ا ان بلس 1 و بي ان كيفيريفي او بي ان بلس 1 كيفيريفيو هادو ثلاثه؟ وي بيان سور، ا ان بلس 1 راه فريمون صغار من بي ان بلس 1، هذا صغر من هذا، دير لهم غير الفرق. ها انت ا ان بلس بي ان سور 2 موان بي ان، الا وحدنا المقامات بجوج غادي تجي ا ان بي ان موان 2 بي ان، دونك موان بي ان. ديجا عندي انا ا ان صغار من بي ان، لان ا ان و بي ان كيفيريفيو هادو ثلاثه، دونك هادشي يعني راه انفيرو ايكال ا 0. متفقين؟ دونك فوالا راها صحيحه. نمشيو للحاله الثانيه كما قبيله، دونك نفس الميثود غادي نمونطريو بانه فعلا بي ان بلس 1 موان ا ان بلس 1 شحال كتساوي؟ بي 0 موان ا 0 سور 2 على بويسونس ان بلس 1 بنفس الطريقه قبيله، لحقاش بي ان بلس 1 موان ا ان بلس 1 اللي هي هذه دابا كتساوي النص ديال هذه، يعني كتساوي بي ان موان ا ان سور 2. دونك غادي نلقاو هاد الريزولتا كما شفناها في الحاله الاولى. الشرط الثالث خصها تكون فيها اون انفينيتي دو تيرم. وي بيان سور، لو سيغمون ا ان بلس 1 بي ان بلس 1 ا شكون هي اصلا ا ان بلس 1؟ هي هذه بي ان بلس 1 هي هذه، وحنا شنو كاتبين فيها اون انفينيتي دو تيرم، ا اون انفينيتي دو تيرم. دونك ما كاينش مشكل. دونك في les deux cas nous avons trouvé deux réels اللي هو ان بلس 1 et bn بلس 1 واللي كيفيريفيو لي كونديسيون ثلاثه. اذا بعد ما مونطرينا بانه توجور il existe كاين واحد دو ريال لقيناهم ان بلس 1 و bn بلس 1 qui vérifie les conditions ثلاثه، دونك هذا كيعني باننا مونطرينا هذا الشيء par récurrence، بمعنى فريمون il existe deux suites réelles AN et BN qui vérifient les trois conditions. مزيان. بما ان هادو كيفيريفيو لي كونديسيون ثلاثه، فبطبيعه الحال لي دو سويت AN et BN vérifient les conditions du théorème des segments emboîtés. لحقاش قلنا هاد لي دي كونديسيون كافيين باش نقولوا بانهم كيفيريفيو لي كونديسيون دي سيغمون امبواطي. الان نمشيو ليطاب الثانيه من الديمونستراسيون ديالنا. اشنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو بانه كاينه واحد ليكستراكتريس اللي هي سيغما غنسميها، بحيث لو تيرم الاول كما شفنا في البدايه خدينا لو سيغمون A0 B0 avec A0 C petit m
و B0 c'est grand M. Le terme الأول اللي هو U sigma 0 كاين هنايا U sigma 0. من بعد ديفيزينا بار ديكوتومي لو سيغمون، يعني واحد دو بارتي وخدينا وحده فيهم اللي فيها اون انفينيتي دو تيرم. مثلا نقولوا هي هذه هي A1 B1. فوالا U سيغما 1 غادي يكون هنايا U سيغما 2 1 غادي يكون ان تيرم اونتر A1 et B1. نفس الشيء بار ديكوتومي غادي نديفيزيو باغ اكزومبل هذه A2 B2. دونك U سيغما 2 غادي يكون هنا وهكذا. دونك غادي نمونطريو حنايا ليكزيستونس دون اكستراكتريس غنسميها سيغما. Ça veut dire sigma c'est une application من LN. donc هادشي اش كنكتب في الديبار غادي نكتبو سوا سيغما اون ابليكاسيون من LN. كيفاش خصها تكون هذه؟ خصها تكون اكستراكتريس. ça veut dire من N ل N et strictement croissant. donc خصنا نمونطريو بان هاد سيغما ديالنا اللي كنهضروا عليها حاليا فهي strictement croissante. وخص يكون pour tout N appartenant à N خصنا نمونطريو بانه U sigma N فين كاين appartient le segment AN BN. Par exemple, U sigma 0 appartient le segment A0 B0. U sigma 3 appartient le segment A3 B3 وهكذا. Donc voilà. إذا أول شيء غادي نختاروه غادي نديرو هاد لا كونستريكسيون ديال هاد ليكستراكتريس سيغما par récurrence. أول حاجة غادي نديرو posons le premier terme, ça veut dire sigma 0. sigma 0 égale 0. بطبيعة الحال أنا اختاريت 0 عطيه لا فالور اللي بغيت. sigma 0 égale 0. مزيان. بيان سور عندنا on a U sigma de 0. U sigma 0 هي U0. و U0 راه appartient le segment A0 B0. Parce que tous les termes de la suite UN sont compris entre A0 et B0. بمعنى U0 راه كاين هنايا و E0 هو U sigma 0. دونك مزيان. الآن كما قلنا par récurrence دونك دابا غادي نفيكسيو soit N appartenant à N étoile. دونك supposons غادي نفترضوا باللي sigma 0 inférieur strictement à sigma 1 inférieur strictement الى اخره حتى sigma n moins 1. يعني راها strictement croissante. غادي نفترضوا بانه سيغما راها هادشي صحيح jusqu'à n moins 1. وخصنا نمونطريو بان هادشي صحيح حتى الان. يعني سيغما 0 صغار من سيغما 1 صغار سيغما n moins 1 صغار من سيغما n. هادشي اللي غنديرو في لا ديمونستراسيون. اي اوسي قلنا عندنا واحد الحاجه اخرى في ليبوتيز وغادي نفترضوا ايضا اوسي غادي نفترضوا بانه U sigma 0 فين جايه U sigma 0 جايه في لو سيغمون A0 B0. U sigma de 1 appartient le segment A1 B1 etc. jusqu'à U sigma de N-1 appartient le segment AN-1 BN-1. بطبيعه الحال ما غاديش نكتب انا هذا الشيء كامل. دونك شوفوا معايا مزيان عندي واحد لانديس اللي هو هذا 0 1 jusqu'à N-1 انا نسميه K. Et pour tout cas appartient de 0 jusqu'à N-1 يعني كيتفاريا من 0 حتى N-1 U sigma de K مالو appartient le sigma AH AK BK. دونك هذه هي ليبوتيز ديالي وغادي نمونطري باغ ريكورونس بان هذا الشيء صحيح jusqu'à N. انا افترضنا بلي هذا الشيء صحيح jusqu'à N-1 maintenant jusqu'à N. دونك فوالا غادي ناخذ واحد لونسومبل سوا واحد لونسومبل غنسميها باغ اكزومبل او. شكون هي او؟ سي لونسومبل دي زانديس نسميهم كولون. لونسومبل دي زانديس كولون كي appartient à n avec u كولون appartient le segment AN BN. اصلا لو سيغمون AN BN ديجا داكشي اللي شفنا في الاول ديال الفيديو كي دايره راها فيها اون انفينيتي دو تيرم. هاد لونسومبل هادي مناش كتكون؟ ما كتكون من لي زانديس كولون كي ابارتيان ا ان افيك. يعني شنو المعنى ديال هاد الكتابه؟ الا كان كولون ابارتيان ا او شنو كيعني؟ كيكافئ بان او ديال كولون راها ابارتيان لو سيغمون ا ان بي ان. فهمتوا الفكره؟ الا كان كولون كينتمي ل او دونك او كولون ابارتيان ا ان بي ان. اصلا هاد لو سيغمون ا ان بي ان كي دايره فيها اون انفينيتي دو تيرم ديال او كا فيها اون انفينيتي. دونك حتى لونسومبل او كيفاش غادي تكون انفيني؟ لونسومبل او اي انفيني سي
يعني هاد لي زانديس اللي كاينين في لونسومبل او سون انفيني. علاش؟ لان لي تيرم اللي كاينين في ا ان بي ان سون انفيني. دونك فوالا اون ا او اي انفيني. غير باش ما نعاودش نكتبها هذه كامله، اش سميت انا او اي انفيني. Ça veut dire l'ensemble des indices que l'on avec U que l'on appartient le sigma AN BN. Donc voilà, cet ensemble-là est infini. Déjà, درنا la démonstration ديال هادشي. مزيان. Donc بما ان infini, ça veut dire qu'il n'est pas majoré. Donc l'ensemble E n'est pas majoré. ماشي majoré هاد l'ensemble. N'est pas majoré. مزيان. Alors puisque n'est pas majoré, هذا كيعني باللي كاين واحد l'indice. Ça veut dire un entier. Ça veut dire un exponent. Donc, il existe un entier naturel, smiculon le chnou, had l'entier malo supérieur strictement à sigma n moins 1. Parce que, allez, sigma n moins 1 appartient à n. Allez, sigma c'est une application de Ln. بما ان لونسومبل او اي انفيني، نقولوا مثلا نقولوا سيغما ان موان هو مليار، مثلا هو مليار، و او كي دايره هذا لونسومبل اي انفيني، بمعنى كاين واحد العنصر اللي كينتمي له اللي كبر من مليار، ولا بد غادي يكون. علاش؟ باسكو سي ان انسومبل انفيني، ça veut dire n'est pas majoré. Donc il existe un élément supérieur strictement à sigma de n moins 1 نوطي. غادي نوطيوه، شنو غادي نسميوه هذا ليليمون؟ غادي نسميوه سيغما ان. غادي نعطيوه لو نون سيغما ان. الوغ كي داير سيغما ان supérieur strictement à sigma n moins 1. وإلا كان كبر من سيغما ان moins 1، سيغما ان moins 1 كبر من هذا، كبر من هذا، كبر من هذا. فوالا دونك رحنا فيريفينا هادشي. اذا دونك هكا كنكونوا استطعنا نمونطريو بانه sigma 0 inférieur strictement à sigma 1 inférieur strictement à sigma n moins 1 اللي هي inférieur strictement à sigma n. مزيان. باقي لنا حاجه وحده خصنا نمونطريو بانه pour tout cas من 0 حتى ل n u sigma k appartient le sigma a k b k. دونك حنايا الا لاحظتوا معايا مزيان سيغما n، سيغما ان راها appartient à e. ديجا عاد قلناها دابا ياك، سيغما n appartient à e. ولا كانت كتنتمي ل e، donc U sigma n appartient le segment à n Bn. Donc هاني مونطريت على هادي. donc finalement شنو غادي نقولوا pour tout k appartenant de 0 jusqu'à n، لحقاش من 0 حتى ل n moins 1 راه كاينه في ليبوتيز من 0 حتى ل n moins 1 U sigma k راها appartient le segment AK BK. متفقين؟ شنو كان باقي لنا؟ باقي لنا غير الحاله ديال U sigma n appartient à n بان. حنا مونطريناها دابا. دونك فوالا مونطرينا على هذه، مونطرينا على هذه. دونك finalement nous avons construit par récurrence. donc finalement شنو غادي نقولوا؟ nous avons construit par récurrence, donc nous avons construit par récurrence une extractrice sigma de n, ça veut dire strictement croissante. C'est une application de Ln strictement croissante. Et pour tout n appartenant à n, nous avons montré بأنه U sigma n appartient le segment à n Bn. Donc finalement بعد ما دوزنا من l'étape الاولى والétape الثانيه شنو مونطرينا؟ مونطرينا من خلال les deux étapes nous avons montré l'existence. il existe. donc دابا نديرو الخلاصه. il existe, nous avons montré il existe une suite réelle Bn et Bn هادو 18 réels et une extractrice بطبيعة الحال extractrice sigma tel que اياش هاد لي دو suite AN و BN بجوج بهم كيفيريفيو les conditions ديال théorème des segments emboîtés. ça veut dire pour tout n appartenant à n on a AN inférieur strictement à BN. et pour tout n appartenant à n on a le segment AN plus 1 Bn plus 1 est inclus dans le segment AN Bn.
ياك اي بي ان موان ا ان اللي شنو كتساوي ديجا مونطريناها قلنا كتساوي بي 0 موان ا 0 sur 2 à la puissance n tend vers 0.1 tend vers l'infini. مزيان. ومونطرينا في الجزء الثاني بان سيغما سي اون extractrice. Voilà, sigma c'est une extractrice. L'existence راه ديجا كاتب هنا une extractrice بحيث pour tout n appartenant à n on a eu sigma n appartient le sigma à n bn avec sigma est une extractrice. Donc finalement شنو غادي نقولوا استطعنا نمونطرو بانه U sigma n محصوره ما بين ان و bn. دونك غادي نكتبوها هنايا نمسح هادشي اللي كاين هنا. دونك on a pour tout n appartenant à n, on a U sigma n, y compris entre AN et BN. ما نساوش بأن AN et BN sont deux suites adjacentes. علاش؟ parce que بجوج بهم كيفيريفيو les conditions du théorème des segments emboîtés. بمعنى l'intersection de tous les segments c'est le singleton L. وهذا le singleton L هو la limite ديال la suite AN ou la limite de la suite BN. وشنو غنديرو هنايا نزيدو et selon théorème des segments emboîtés, on a l'intersection de tous les segments AN, BN avec N appartenant à N, c'est le singleton L. Et, et les deux suites AN et Bn, le théorème des segments emboîtés, ce sont des suites adjacentes convergentes. Et An et Bn sont des suites réelles adjacentes qui convergent, sont des suites adjacentes qui convergent. Juge بهم عندهم la même limite qui converge vers L. وشكون هو L? C'est l'intersection de tous les segments emboîtés. Alors finalement شنو غادي نقولوا d'après théorème des gendarmes لحقاش الليميت ديال ان شحال هي L convergente حتى BN convergente الليميت ديالها L. دونك حتى U sigma n غتكون convergente عندهم نفس الليميت اللي هي L. Donc d'après le théorème des gendarmes la suite U sigma n converge vers L quand n tend vers l'infini. C'est une suite convergente. Avec L, c'est l'intersection de tous les segments emboîtés. إذا نتمنى تكونوا تفهمتوا هذا الريزونمون ديال التيوريم دو بولزانو فيرستراس. بطبيعة الحال هذا التيوريم شنو كتعطينا؟ كتعطينا واحد الفكرة فقط بأنه شاك سويت غيال بورني يمكننا نخرجوا منها اون سو سويت كونفيرجونت، ولكن ما كتعطيكش شكون هي هاد لا سو سويت، كتقول لك فقط بانه كاينه واحد لا سو سويت كونفيرجونت او موان وحده. بطبيعه الحال درنا الديمونستراسيون، بطبيعه الحال الفيديو راه طويل شويه لان حاولنا نديطايو بشويه لينا. نتمنى يكون الامر واضح. اي تساؤل عندكم خليوه لي في خانه التعليقات. شكرا لكم المتابعه والى اللقاء.